وين ابو شاهين العملاق؟ وين ملك التيك توك هاي؟ جنة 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 والله يا وطن، يا وطن يا حبيب، يا ابو تراب الطيب، حتى نارك جنة. ها شنو هاي؟ صورة ابو شاهين. اوقف يا ولد، اوقف يا ولد. هاي صورة ابو شاهين نعلقها هنا على الجسر على مود العالم يشوفها ويعطونا فلوس، لان ابو شاهين كان صاحب صدام حسين، ماشي؟ اوقفوا يا ولد، اوقفوا. شنو هاي صورة ابو شاهين معلقينها على الجسر؟ ليش؟ ما تعرفوا هذه؟ هاي وين ابو شاهين العملاق؟ وين ملك التيك توك هاي؟ خويا رجال، لا تحكي على ابو شاهين. ابو شاهين كان صاحب صدام حسين وما اسمع لك تحكي عليه. والله اكبر كذاب، غير اكبر كذاب بالعالم هذا. نعلق صورته لين نحبه. تحجون صدق؟ لك هذا ابو شاهين اكبر كذاب، وباسبوعين وصل 3 ملايين، وانا ادق والطم صار له قد اصور وصار له 50 K. لا ابو اخوان، هذا ابو شاهين ما يفيدني، عبانا نستفاد فلوس براسي بس ما استفادينا. امشي للبيت، امشوا.